صباح الخير، صباح النور. ان شاء الله تكونوا كامل لاباس والصحة تاعكم تكون بخير. اليوم الوصفة تاعنا سباغيتي بالمرقاز كما راكم تشوفوا في بداية الفيديو. وهنايا كما راكم تشوفوا هذاك المرقاز قطعته هكذايا واحد واحد parce que كانوا ملصقين مع بعضهم، وحطيتهم فوق الغاز باه يتقلل، باه نحي كامل هذاك الدسم تاعو. ومن بعد نروح ندير la sauce تاعي. الحمد لله. عفوا، هنايا بعد ما حطيت هذيك المقله درت la sauce تاعي. عندي هنايا الثوم، عندي 4 فصوص، وعندي 3 حبيبات تاع الطوماطيش، وعندي زيت زيتون، مغرف كبيرة تاع طماطم مصبره. انا حكيت هذيك الثوم سكرفشتها، وروح نزيد هذيك الطوماطيش، الفيديو راهو واضح كما راكم تشوفوا. تجي بزاف سهلة وسريعة وبنينه تاني، parce que حنا راهو البرد يا البنات، البرد راهو البرد، كاين الثلج عندنا. alors حبيت ندير les pâtes بابسط الطريقة. وهنايا راح ندير 2 مغارف تاع زيت زيتون، وريقه تاع رند، عندي 2، عندي مغرف تاع طوماطيش مصبره. هنا les épices شريت هذا فيه 5 انواع: فلفل اسود، قزبر، حبات الحلاوة، وجوج تاني نسيت واش شنو هما، من بعد نقراهم نقولهم لكم. وزيد شوية تاع الملح اكيد، وفلفل عكري. هذا ما كان، ونحرك مليح. هنا بعد ما كملت رجعت المرقاز تاعي او النقانق تاعي. هنا ضربتهم هكا بالموس باش يخرج لي كامل هذاك الليذان الزيت اللي فيه. ومن بعد نروح نحيه على جنب، يعني نسحق هذيك المقله. يعني الفيديو واضح بزاف. هذه هي. هنا بعد ما كملت نحي طابلي نص طياب d'accord. هنا بعد ما طابلي نحيته، نروح نفرغ هذاك الزيت. هنا فرغته directement على ال bol حتى يبرد باه نرميه la poubelle. ما نديروش في lavabo parce que اذا درتيه في لافابو راح يبوشي directement. وهنا راح زدت directement هذيك la sauce اللي كنت déjà رابيد كلش، وزدت هنايا 2 مغارف تاع ما. هذا ما كان، وحطيتها تكتك بالعقل تاعها. وهنا رجعت لهذاك المرقاز وقطعته. شوفوا المرقاز تاع البلاد malgré يكون كبير يولي صغير. انا درتهم قيس هذوك المرقازات تاع البلاد درتهم صغار هكا يجيو باهيين وثاني صغار يتاكلوا normal. هذه هي. قطعتهم، حاولت اني نقطعهم كامل كيف كيف نفس القيس. من تما تيك رجعت directement la sauce تاعي. هنا بعد ما تكتكتني مليح خرج، ما زدتش الماء. هنا درت الكمون. علاش ما درتش الكمون في ال début؟ باه ما تحرقليش، يعطيني مرورة تاع الماكلة تاعها. هنايا زدت هذاك المرقاز اللي كنت déjà قطعته. هذه هي. هذه تقدري تخدميها مع اللوبيا البيضاء، تقدري مع البطاطا les frites، تقدري ديريها مع سباغيتي les pâtes تاعكم، تقدروا تاني ديروها البيض. هذه تتاكل كما حبيتي. انا حبيت نديرها سباغيتي parce que نجي برك نغلي هذاك السباغيتي وخلاص. هنايا روح نغطي عليها، نخليها تكتك وحدها، يعني نقصت le gaz تاعي le maximum يا البنات. فهمتوني؟ ان شاء الله يعني تعجبكم هذه الوصفة. هنا غطيتها ورجعت لها الغاز le maximum. وسباغيتي تعرفوا كيفاه تطيبوه، يعني تغليه في الماء برك، هذا ما كان. وهنا الشكل النهائي تاع يعني السباغيتي تاعي. يعني هذيك la sauce تجي مع اي حاجة، تقدري ديريها قلت لكم مع البطاطا مقلية، تحبوا ديروها مع يعني اللوبيا، تقدر ديرها كيما تحبوا. هذه هي la fin تاع la vidéo تاعي، ان شاء الله تنال اعجابكم. ما تنسونيش بال like والاشتراك في القناة به تحفزوني به نكمل معكم الوصفات. عندي بزاف وصفات ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير في هذا البرد اكيد. مع السلامة، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. bye bye.